ورحمة الله وبركاته. اخواني دائما يسالون عندي ثلاجه بس القلوب مالها مو قلوب، قلوبها LED، شو اسوي؟ شنو اللي اسوي؟ القلوب يشتغل على 220 وما موجود بمنطقتنا. تروح لابو الالكترونيات تقول له اريد قلوب، هذا موجود القلوب يصير بالاعلانات الضوئية. هذا القلوب بس خلي اقصه من رخصتكم، بس اقصه هذا القلوب، هاي قطعه واحدة مثل هاي تاخذها، ترهم ما ترهم كله يرهم، هاي لان هاي لزق. هسه اوريكم راح اقطعها وياكم بالكتر قدامكم ونشغلها على 220 بدون اذيه وبدون اي شيء. هاي قدامكم، هاي قطعناها. راح نسوي ثبت ال stand من رخصتكم بالتليفون على ال stand. شو نسوي بهالشكل هذا؟ نقطع واحد من عندهن ونتيب بال tape هاي الصفحة نتيبها، اما tape اما شرينك. اذا باغلب الناس ما عندها شرينك، خلينا نسويها بشرينك احسن، افضل شوية جمالية. هذا شرينك اللي هو هذا سعر الكيس كامل ب 3000 دينار، يفيد للمصلح، يفيد بفايده للجميع ان شاء الله. هذا الشرينك تخليه بهالمكان هذا، تخليه بجداحه او شيء، تحميه باي شيء يرهم. هسه تجيب جداحه ونسوي وياكم. هاي الجداحه هي لازم جداحه اصغر، بس ما عندنا جداحه اصغر. هسه هاي نطفيها، ما لنا شغله بها. هاي الحمد لله رب العالمين، وبدون اي مشاكل وبدون اي شيء. ايش راح نسوي؟ راح نشغله قدامكم على 220. هاي 220 كهرباتنا الاعتيادية. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اشتغل جدا طبيعي وقوي بالنسبة بفضل الله سبحانه وتعالى، كلش قوي. اذا جاي تشوفون كلش قوي، يعني تتوقع قوي. شوف الضوء، بينما هسه هذا الضوء القلوب هذا قوي ينشاف. شوف هاي شلون كلش قوي الضوء مالته. خلينا نقرب شوي الكاميرا، الضوء قوي وما ينتير وبدون اي شيء. شلون نلزقه على الثلاجة؟ كلش بسيط اخواني، شيل هاي الكرتون وتلزقه مباشر، ما يراد له شيء. زين اخواننا اهل البرادات، اهل البرادات المحلات، هذا شريط كامل ينباع ببغداد باب الشرق سوق الالكترونيات ب 15000، عندنا بالاقضيه والنواحي ب 20000، بتقريبا 20 قطعه تقدر تسوي. اكو شمعة موجودة 220 اللي هي غير هاي، شمعة موجودة كبيرة بس ما بيها شمسي، ماكو شمسي، او موجودة شمسي سعرها تقريبا ب 4000 5000 6000. شمعة طولها نص متر واكو شمعة طولها متر، هاي موجودة. بس هاي شنو اللي بيها ميزة؟ هاي تقدر تخليها بالمناطق الضيقه، مثلا شيء عندك مثلا مكان شوية محصور تقدر تخلي بيه في المكان هذا. اخواننا اصحاب الديكورات هم تخدمهم. هذا ينفتح بهالشكل هذا، ينفتح بسكينة او موس او شفرة بهالشكل هذا، تقدر تسحبها بكل سهولة بهالشكل هذا، يعني ما يصير اي مشكلة تسحبها بهالشكل. وعليكم السلام ورحمة الله. تسحبها بهالشكل وتشغل. زين اشغل من هاي الصفحة، من هاي الصفحة نفس الشيء. اريد اشغل هسه ذي الصفحة شغلناها من هاي الصفحة، لا اشغل لا منها، خاف واحد يقول ما اشتغل صفحة واحدة. لا اخوي تشتغل. هسه راح اطفي هاي ال switch ونشغل. بسم الله الرحمن الرحيم قدامكم اول باول. اللهم صل على محمد وال محمد. هو لازم كراسات، بس المشكلة هاي جاي تشتغل الحمد لله والشكر. اذا جاي تشوفون هذا بفضل الله الضوء full مواصفات، يعني ما ينوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا والدي لهم بالدعاء بالمغفرة ولي بغفران الذنوب، جزاكم الله خيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارفع هذه الغمة عن هذه الأمة بحق محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. زين عفوا نسيت، ينباع واحد من هاي اخوي، ينباع الواحد ب1000 دينار بس، يشتغل على 220. وين موجود؟ انا بالنسبة قضاء الشاطرة حي، بالنسبة لي لندن لحي زهراء موجود. بالنسبة لقضاء الشاطرة داخل مركز السوق موجود سيد نعيم مقابل مرطبات حوني تحت المجمع التركي، موجودة عده. موجودة عند الاخ جاسم ابو غزلان بسوق صفافير هم موجودة عنده. تقدرون تحصلونها بالنسبة لبغداد من محلات بالسنك، اخذتها من محل جبار اعتقد اسمه، مرة المرات رحت لبغداد جبتها من عنده، تقريبا سعرها 15000 او هيك. اما باب الشرقي سوق الالكترونيات جزء 100% اقل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.